شاريين من مصطفى واللي هو معاه رخصة العربية. ايوه. بتاع الاستاذ ده رجع له العربية واداله فلوس وهم ليهم مشاكل مع بعض. انا مش دبي بالإنترنت. The final destination of this train is Expo 2020. The next station is Dubai Internet City. امين يا شادي. المدام جت. لا قول لها تروح النقطة بعيد، احنا معانا ورقنا ومعانا حاجتنا، ده هم مكذبين. توكيل مع المدام والمدام بره مش موجودة. انا هديك رقم تكلمه مصطفى بتاع صاحب العربية ده اللي مشترين منه، رقمه وتكلمه، هبعت لك رقم. Next station is Al Khail. يا مودي اديني شادي كده. كلمت الرقم، رن عليه انا ومعاك، رن عليه انا ومعاك، رن عليه قول له يا مصطفى في ناس كذا كذا والمدام جايه توري لك رن عليه يا شادي. المحطة القادمة هي مركز دبي للسلع المتعددة. يمكنكم من خلالها الانتقال إلى ترام دبي. يرجى من الركاب المتجهين إلى شاطئ جميرة الانتقال إلى الترام من محطة مترو شوب العقارية. The final destination of this train is Expo 2020. The next station is DMCC. This is interchange station to Dubai Tram. Passengers traveling to Jumeirah Beach, please interchange to tram at Shoba Realty Metro Station. المحطة القادمة هي مركز دبي للسلع المتعددة. يمكنكم من خلالها زوم الزلمه
The next station is Jumeirah Beach Residence 2.
حكم يا جماعه اسمع من الحكم يجيبها لك هو كله بعد كده يعمل لك ايه؟ هو عايز ما نزلش ليه؟ احمد الناحيه الثانيه اهو